شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل. ماشي. تو هذا فيلم تكرهولي ها؟ عجب، انا كرهتك فيلم؟ ماخو فيلم بلوش وتتشرس. تعرف الفيلم هذايا متحصل على 6 اوسكارات وصرفوا عليه اكثر من شطر ميزانية افريقيا، وانت جاي تقول لي فيلم ما عجبنيش. يا خويا انا الافلام هذوما اللي توجع الراس ما نجمهمش، صعب عليا يا خويا. تبعته وشيء ما فهمت شيء، لا راهو عاودته وباقي شيء. تعرف شنو هي الافلام اللي تلزمك انت؟ هي الصور المتحركة. نجيبك Le Roi Lion. لا لا، هذاك تفرجت فيه في السينما في العيد الصغير. ماني شنو هي الافلام اللي تحبها؟ تاخذ افلام عربي؟ كيف كيف هذوك محفظهم ال parabole. تعرف شنو نحب انا؟ نحب الافلام اللي يبدا فيهم ضرب هكا وكرتوش وتبدا صاحبة الصحيح قنبلة قنبلة اي وتعمل كاراتيه زاد. ما كثر ربي كمل الافلام هذو. تعرفوا Matrix؟ شنو هذا Matrix؟ فيلم يحكي عليك انت؟ لا، سموني عم Matrix على خاطر عام النكسه. شنو هذه النكسه؟ دي عمتها تقصت علينا ال Canal و TPS الزوز مع بعضهم فرد ضربه. 3 شهور والناس تتفرج، كان في شنات اللي ما يتفرج فيهم حتى حد، يعني الشنات المحلولة هذيك. اي بي فيزا فيزا كمل الحكاية عايشك، خاطر خليت الصاله وحدها. شنو اسبوعي؟ مش انت سالتي قلت على سماوك Matrix ولا؟ باهي ندمت، مش لازم، هات الفيلم خلينا نمشي. لا ما نعطيكش الفيلم الا ما نكمل حكايتي. باهي باجي فيس عايش خويا. 3 جمعات لا نرقد ولا نرتاح، قهوة والدخان قهوة والدخان، مرتي واولادي وفاميتي ما عادش لاقي لهم وقت. تعرف حتى المصيد نسيته. هذه حكايتك راه تشبه الفيلم تو اللي رجعته نقول لك بالضبط. الانترنت فليته وبعد تحصلت على الكود والمفتاح شو اسمه؟ Matrix. فهمت توا؟ شيء ما فهمت شيء. قل لي انت علاش سماوك Matrix؟ اسبوعي شد الفيلم وخليني نخدم على روحي. برا سيدي سامحني، يتفضل. تشاو بلا، صباح الخير. صباح الخير. كان جيت المدام جنات برا امشي استنى في الصاله نتاع دبت ونعيط لك. Mais non est possible، ما قلتنيش. شنو نغيب عليك 6 سنين ما عادش تعقلني؟ محرز والله لعقلتي. تي وينك؟ وقتاش روحت؟ Primo ما عادش اسمي محرز، secondo تعود تعيط لي باولو. باولو يعطيك اي ادخل ادخل. ويني خالتي؟ بحذاها cliente، انا قريب تخرج يقعد. يقعدنا. احكي لي عاد شو عملت في ايطاليا؟ ما هو خيرا خديت الاوراق هات. Mamma mia 6 سنين خوك وانا انحربت، بدلت اسمي، استويت خطوتي، لا عاد لا سينما لا ristorante. شكون يعرف اخويا على ال contrôle؟ يا اخي عملت عمله ما تقوليش باقي غاوي مشاكل. يا حسرة على محرز شيركو، وارتي ورجوليتي خليتهم هوني. يعطيك يا محرز. سامحني باولو ديما فدليك. وانت يعني مش خليتك بزمه هكا ومغفصه ووجهك معبي بالحبوب، اما توا تبارك الله وما شاء الله. في بالك اللي انا توا ما عرست؟ ساعة أنا كريت خواتمك قلت يا قديش عنده من خطيبة هذا. ما لكان شفت كرهبتي جديدة. boîte تمشي على اربع عجالي. تبارك الله، هكا وانت في 6 سنين. قلت لك ما نخرجش من الدار، التفتوفه اللي تيح نرميها في قطعه صاغه. شكون يعرف اخويا؟ على الاقل كنت في contrôle ال compte bancaire فوقي. قل لي عز، انت مازلت libre؟ وانت علاش تسأل؟ تحبش نعملك حاجة تشربها مادام ال cliente خرجت من عند نانا؟ ايش خص؟ نتذكر عندك قهوة عربي ما فماش كيفها. تبارك الله، ماك تعرف خالتك قديش عندها كليونات، كل يوم نعمل قهاوي قدش على الراس. ما تعرفش كيفاش، برا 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 عامل لنا قهوة، حتى انا توحشت حويجة من يدياتك المليح. شليبق كيفك اللي عطيتهولك العام. مامية ديما شوفتك واقفة يا بنتي، راني تبدلت ما ديما كوزا فارك انت. ها قلتها، فارك يلعب على حبلين يا باولو شيركو. تقتل فايو تشيدو. صباح الخير. صباح الخير. انا rendez-vous مع الطبيب. هي تفضل اقعد اقعد ارتاحوا. فما شكون مع الطبيب؟ لا لا لا. ما تقولوا اللي احنا جينا. لا لا. كيفاش لا؟ استنى نكمل فازة. سامحني، عندكم rendez-vous باسم سي وديع مش هكا؟ اي سي وديع. سي وديع لازم نعمل لك fiche. ايوه، تاريخ الولادة عايشك. 6 ماي. 6 ماي عام 1975. ماي. l'adresse. 12 نهج الورد. يسكن بحذايا 12 نهج الورد، عمارة الياسمين، حي الحدائق. يا عاد كنتوا تسكنوا مقابل نواوري وكاول واش واحد. عالسلامة، مرحبا. عالسلامة. شد رجع ال fiche لبقعتها. تفضل سي خويا. شكون منكم مش يعدي؟ ولدي وديع. سي وديع، هاي تفضل. سامحني مدام، ما تنجمش تدخل معاه، la visite est privée. لكن دكتور حموده اكد عليا باش نقابلك انا وولدي. اي ولو انا ماذا بيا نشوفه وحده. تفضل مدام، ارتاح ارتاح. اسبوعي شوف المدام مش تشرب. هاي تفضل سي وديع، تفضل. مدام شربوك حاجة؟ لا ما عينيش. على كل حال انا هاني قاعد لاهي نخدم على ال ordinateur، تسحق حاجة هاني بحذاك. الله يعينك على الخدمة. يعيشك يعيشك. صباح الخير امي فضيل. صباح الخير. شنو الفطور اليوم؟ ما زلت ما دبرتش. صباح الخير ماما. واه شبيك ما زلت بحوايج الدار يا اخي، ما تقراش اليوم؟ تيلي الاستاذ عطاتنا صبحيه باش نعملوا بحوث في المكتبة، بعديش نعملوا dossier. يا اخي لله صبحت راقده، وال dossier وقتاش ناوية تعملوا؟ تي نتعدى بعد الببلينات نصب dossier حاضر مطبوع وبتصاور، نحط فيه شوية غلات باش نتلف. تي الحكاية الكل نص ساعة والصبحيه كاملة في المكتبة. هالقرايه نتاع توا ما حبش تدخل المخي، يا حسرة على الفلقه والمحبره والطبليه المحده يا غلبه، سنين ما ريتش صباع تباشير في الدار. وهو مازال تباشير؟ عاد ما هو يفسد المانيكير نتاع البنيات والجيل نتاع الوليدات. هيا شكون هاللي جي على الصبيح؟ هذاك لازم ال collège نتاع لاله بنتي، فاقوا بها هاربه من المكتبة، جاو يشدوا فيها بالكمشه. لا كان هكاك راه ولاد classe يبعثوا لي SMS. صباح الخير يا جناس. صباح الخير mamie، ça va؟ صباح الخير، bonjour. شنية هالحطة هذه؟ كان باش تكمل هكا باش تولي تظهر أصغر من ماما. صباح الخير. مرحبا مرحبا مرحبا. عيشك. وينك يا وخيتي هالغيبة؟ بالعمل اسأل زينب. مشى في بالي قلت بالك دخلت ال clinique تكبس في بقعة اخرى في وجهها. Chirurgie esthétique, وفا c'est terminé الفضيلة ليري ليري يا من. Enfin لقيت شكون اللي يحبني على نضجي مش على مظهري. لازم يخدم في الانتيكا. لا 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 انتيكا ولا منطقة، هذه ما يخدمش. شكون هذا؟ Chômeur retraité؟ Non ma chère، طالب مازال يتخرج من الجامعة. احكي لي احكي لي احكي لي احكي لي. تحرك امشي شد بيتك. انت كيفاش ماما؟ بربي من الصباح نشد بيتي. ما نفهم شيء، تحرك شد بيتك sinon نبعثك المكتبة. تسمع في اللي قاعدة نسمع فيه يا مي فضيلة ولا قاعدة نحلم؟ نسمع وماكش تحلم. توا وين فهمت اللي انت ما عليكش لون، طلعت لميمتك شي يجري في دمك يا دين، ما عندكش ذنب. بربي قولوا لي شبيكم عليا؟ كاين قتلت روحي انا، طفل بعقله ورزين ومش صغير زاده، يعمل تقريبا 30 سنة. يا فضيحتي، امي فوق الشجرة. لا لا، هوكا عنده تقريبا 30 سنة، هو مش صغير. اما انا ننصحك، انت صرفت كارك خذيته اصغر من اماني. ليه يقولوا لي فينا عسر انتوما عايشين؟ توا كان جا شايب هكا قبه دفدوفه مكعب على 90 وخذا بنيه رنكوشه سبية بنت 20 سنة، توا تقولوا صح لامو دبرها مش هكا؟ Et puis après tout, moi c'est pas mon problème. Je m'en fous, voilà. ايوا سي وديع، هذه توا اول الحكاية، اما مازلنا باش نتعرفوا على بعضنا اكثر. فاهمك دكتور، اما من غير ما نزيد تسال تو نعطيك انا الصحيح. انا يظهر لي عندي. اش عندك؟ احكي انت راس انا وياك. عندي عقدة اوديب. اوه عقدة اوديب. اولا ساعة عقدة اوديب عندها برشا des variantes. ثانيا انا الطبيب النفساني بتاعك. باهي دكتور ما تغشش، حبيت نعاونك وبرا. لا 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 لا، ما يسالش. قل لي وديع، انت عندك خوات؟ لا، بابا مات وخلاني صغير. هذاك علاش امي حبتني برشا. ايوه، وانا زاد راهو نحبها راه. وعندكش اصحاب هكايا تخرج معاهم تتفرهد معاهم هكايا des sorties en groupe؟ لا ما عنديش، ماما ما تحبش. Ah bon؟ تخاف عليا من الخلط. Oui. وما تخلينيش نخرج وحدي زاد. اي نحكي لك حكاية دكتور تبقى ما بيناتنا. Mais bien sûr, mais comment؟ وديع. اي احكي لي. مرة تعرفت على طفلة عن طريق الانترنت. اسمع حاجة نقول لك، وعلاش عن طريق الانترنت؟ علاش مش direct هكا؟ ولي نحشم انا. Bon. انت تحشم البنات؟ شوية برك. اي كملنا. حبيت نقدمها لماما. اي تتصور الدكتور اش عملت؟ اش عملت؟ تغشت ونحاتي l'abonnement. اوه لا لا. اي قالت لي لبنتي خوف. بالحق يا دكتور يبعدوا الاولاد عن اماتهم. قل لي انت علاش ما حاولتش تحكي معاها شوية وتفهمها اللي انت في حياتك يلزمك كمان شوية حرية؟ وانا نجم ما تعرفيش يا دكتور، انت كان مش ال pédiatre نتاعي شد صحيح عمري ما كنت نجم نجيك ونحكي لك. ما بربي يا دكتور ما تعاودلهاش الكلام اللي قلته لك، انا راني ما نحبهاش تغش عليا. راه عايشك يا دكتور ما تقولهاش. لا لا مش تقول لها، لا لا jamais. الو اجاني توا اجي، قلت لك اجاني توا. نعم. نادي لي لمسي وديع، نادي. بربي علاش ما قلتليش في التليفون؟ هكا ما هو لازم تقص عليا من الفيشه. تفضل مدام دكتور، عشتو بيك. تفضل مدام تفضل. لاباس وديع دكتور؟ لا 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 لاباس، فما كان خير. وديع هاي تستنانا انت لبرا شوية باش نحكي مع ماما. باهي يا دكتور. تفضل مدام تفضل. ماذا بيا نحكي انا وياك شوية على وديع، كيفاش ربيته، كيفاش عايشه معاه توا؟ ها؟ لا كانك على وديع غير ما تقلقش دكتور. نحكي لك ملي بديت نتوحم بيه. الاخر سورية شريتها له ولد البارح من لك. وربي مبروك. Bonjour, tu as dormi؟ Tu verras ce soir. قول لي شنو الفيلم اللي قاعد تتفرج عليه؟ ماتريكس. نعرف كريته بالسرقة على امي من فيديو كلوب. تعرفوا برس امك برس امك تحكي لي عليه مش بينك وانا نتفرج ما فهمت شيء. كي السبة ما خذيتش واحدة من إيطاليا. تتفكر وقت اللي كنتوني نهار وطول وانت قدام الرايون وتبدا تعشق في نساهم. شي خالتي، بناتهم عكس بناتنا، ما يحبوش على العرس والماخذه. يا دوب واحدة تجبد لها على الماخذه تدوان وتولي تتلف. لا لا عاد حتى احنا بناتنا زاد قارين ولاو عينيهم محلولة، انت محسوب هما اللي يختاروا الراجل. برجولية نخاف انا. الحل نحب ناخذ بنت دار خالتي. بنت دار، اي نشوف الولد اختي مالاه. عندي وحده باش نحكي لك، العقل والتقل والرزانه وتعرف الطيب وتبارك الله صحيحه، تقاوم الدهك متاع ايطاليا. Sì, pronto؟ Chi sei؟ اهلا حمى، اهلا، شنو احوالك؟ لا لا، في دار خالتي. تشفيك تمشات يا ولدي؟ دار خالتي بالمنجد، اخت امي. هاي هاي باه، OK، كان هكا تو نعاود نكلمك من بعد. OK، ciao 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 ciao. غريبة في العباد، ما همش مصدقين اللي انا رضت وشديت ببوشتي. mamma mia، ما يخليو حد رايض. وسع بالك، ماك تعرف العباد يموتوا على التقلقيل. وين مشيت عز؟ عزة ذيك تلقاها مشيت بحدا خطيبها السبوعي. اسبوعي؟ شكون هذا؟ واحد جارنا يسكن حدينا، يخدم مع اخوه ولا يتعاقلوا به. المفيد عزة تحبه تموت عليه. ساعة بكري ما قتليش اللي هي في دانسات. لما تلقاها حشامة. ايش قلت؟ نشوف لك اللي قلت لك عليها، اسمها محرزية. محرزية؟ Ma disgraziato. صير مزي محرز ومحرزية. باهي، اما خدتك حمو، كان جيت انا المعلمة نتاعك راني نحيت لك على الاقل نقطتي. شد. هيا باهي، جيب ربي ما جيتش المعلمة نتاعي. تصبحوا على خير. على خير عزيزتي. هيا شكون يعطيني فلوس الببلينات نتاع غدوه؟ الببلينات مادامهم فلوسهم. بربي علاش ما تعملش دوسياتك في المكتبة كي العباد الكل؟ مزعمك يا بناتي في المصروف الزايد. الطفلة ملي تغرمت لي بالانترنت ولات نهار كامل وهي في الببلينات. ما عادش بيه، انا يظهر لي يظهر لي اللي الانترنت حاجة باهيه ومهمه. يعيشوا بابا، هاو المخاخ المحلوله، وانا وين نسهر نهار السبت في الببلينات يعملوا لي حاله. به من وهكا تعود تسهر وتصبح اذا لزم في الانترنت، ومش نهار السبت برك، كمل على طول. تعرف بابا، كان جاو البيت الكل كيفك راهي الدنيا بخير. زيد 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 حل العينين. ونحن نقعدوا نقصي. تو شنو هذه؟ شنو اللي عملتوها لي هذه؟ انا قلت ناخذ لها ordinateur نحطوا لها في بيتها ونعمل لها abonnement في انترنت. فلست انا مع الببلينات هذه. امي انا جبتك المعون. ولدك نهار كامل درش بيه اليوم هكا ماهوش عاجبني. هاي تصبحوا على خير. اسبوع اسبوع، ايجا لهنا، ايجا عايش ولديش، ايجا بسم الله على ولدي. شبيك بابا؟ شيء تعب وبركة. الله يهديك يا سليمان، الله يهديك، وصيتك ما تحرصش عليه في الخدمة. شنو نحرص عليه؟ انا قاعد حارس عليه. هو شو يعمل؟ هو يا اما راقد والا يلعب بال ordinateur بتاع البيرو. كاو اليوم فلت من الاربعة هذاك. بربي قول لي وين مشيت؟ وين؟ شنو مشيت؟ تعدي لي صاحبي الهاشمي، مشيت نعمل لك كويس تاي باش نبدل الجو. عجايب عجايب، مش نبهت عليك ما عادش خالته الهاشمي هذا؟ المرة الأخرى رصت لك في مشكل في جرته. تي قلت لك مش منه، من السيبوردونات بتاع l'équipe الأخرى، هما اللي بلبزوها وحلت فيا أنا وشديت أنا. أنا ما يهمنيش، ما عادش نحبك تخالته. ما وراني وين يهز فيك، واحد زوفري مسلم في داره وأولاده شد جرة الكورة. وين هزك اليوم؟ ما مشينا لل lac، قعدنا في salon de thé luxe، هي اللي يقعدوا فيها كان الناس النظاف. يا حقا لقيت امك دوجه غادي زاد. امك دوجه؟ امي انا؟ هي امك معاها واحد، قلت انا سلمت عليها وهي طفيتني. وشكون هو هالواحد هذا؟ منين نعرف انا تو واحد صغير يعمل عمره 30 سنة. 30 سنة؟ وانت وين تعرف شكون قال لك؟ هامل ما ديما موقفه وذنيها باش ما يفوتها شيء. هي ثم خزانه ما تبربشيش ولا قلص ما تفليش. زعما لشكون طالعه؟ كان مش قاعدة تتعلم على ماماتها. شكون ماماتها ميمه؟ اللي بسبحتها ولا اللي تربي في الفلالس؟ هاي شنو توا هالشنيش اللي باش تعملوه لي توا؟ اماني قوم شد بيتك، حفظتها هذه. وفلوس الببلينات غدوه العشية تعدى بحذا عمك الباجي عنده الانترنت، والصباح تو نكلمه. مش لازم، تعالوا نمشي للمكتبه. ربي يهديكم رجعتوني لعام 70. قل لي شنو هي حكاية امك هذايا والصغير صغرون؟ الصباح على خير. هاي جاهوني ماني مسيبك الا ما تحكي لي الحكاية الكل بالباء والتاء. هالغرام جديد بالافلام. عزة طيحت لي قلبي. فجعتك؟ مش حكاية فجعتني، انت خفت يطلع خويا. وانت فاش تتفرج؟ في دراكشتاين، هذا قال لك بوه فرانكشتاين وخاله دراكولا. ظهر فيها حلو الفيلم، احكي لي عليه. هذايا في دراكشتاين قال لك قتلوه وتكتبوه وغفصوه ورفصوه وتقصوه طروف طروف وحرقوه. وفي دراكشتاين 2 طلع ما ماتش وخرج منها كي الشعرة من العجين، كيما وديما كيكة في افلام الرعب يعاودوا يحيوا. تفرج فيه انت خاطر بالحق راهو طلع ما ماتش ومشى يعمل عملية في clinique وبدل وجهه وخرج انتقم منهم الكل. من شكون انتقم؟ من الطبيب اللي عملوا العملية؟ هو من الطبيب تنتقم من البشر الكل، شخ من شعره وطاح شخ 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 ويصزر فيهم يصزر فيهم. ومن بعد؟ ومن بعد جيت انت؟ جيت انا شنو؟ انا زاد في دراكشتاين؟ انت ليه؟ ما انا وقت نتفرج انت جيت وجعتني، انت مش وجعتني، انت شعلت الضوء. اي اسمع انا ذكر زوج قبل كنا نطفي الضوء كي ونكملوا الفيلم مع بعضنا، كنت تحب نعاود لك الفيلم من الاول نعاود. ما نجمش نخاف وزيد عندي ما نعمل. اوه خسارة. عزة هاكا نسيت باش نسألك، هاكا طفل تعدى هكا شكون هذاك اللي باولو؟ شو اسمه هكا باولو؟ شفت ما شبو يقتل هذيك يا سيدي، محسوب خطيبي جاب الذمة من إيطاليا باش يهزني معاه. وتوا تشاو. عزة تمشي لإيطاليا أسبوع ياخذ بلاش حزة. شكون؟ أنا نانا. فرغت poubelle؟ فرغتها. نانا؟ نحب نحكي معاك. ما تراش فيا انا قاعدة نعمل في الحسابات، خلي من بعد. امان نانا، حاجة اكيدة نحب ناخذ رايك فيها. حاجة اكيدة؟ شنية ان شاء الله خير؟ باولو نانا. شبيه زيد؟ لمح لي على العرس ويحب يهزني معاه لايطاليا. هو هكا قال لك؟ اي هكا قالي اليوم الصباح قعدنا هكا نحكيو قبل ما تتفضى انت. تحكيو؟ اش قلت له؟ انا ما قلت له شيء يا اخي، انا نجم نعمل حاجة من غير ما نشاورك. اسمع، كيما انت جيت صارحتني حتى انا باش نصارحك. صحيح باولو تي محرز ولد اختي، اما انت زاده محسوب كي بنتي ونفركس على مصلحتك. ايش فما نانا؟ خوفتني. مادام انا معاك ما تخافش، ما يصيرلك شيء، وبقدره ربي عمرك ما تبعد عليا. انت ما نبعد عليك. يعيشك نانا. تعرف اليوم الصباح كي جاش قال لي وش طلب مني؟ لا. قال لي شوفني من بين الكليونات شكون اللي تحب تعرس، ويحبهم على نياتهم، لا يخبشوا لا يدبشوا لا ينبشوا. وزاد تينا هكاك على نيتي، نحكي على كمحرزيه ذيك اللي تجيني ديما، هذيك اللي عندها معمل الخياطة. ما هذيك هي طمع فيها وزيد كبش بيدي وسقيه وقال لي كلمها لي، بالرغم اللي انا وصفتها له وقلت له راهي على قدها. استغفر الله العظيم، ربي قوي سعيدة وكاع. حتى انا قلت الخواتم في دي والشي مشي في بالي رزن وتاب زايد الحسيلو. ربي فضلك يا نانا. والله مانيش عارفة نهارة اللي يجيني مكتوبي ونعرس كيفاش باش نمشي ونخليك. هكا ما عادش فيها. واحد، اثنين، ثلاثة. هيا ترى وريني عاد كيفاش تطيح. هيا يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا، اعطوا الاستيك. هاي هاي. نعم. قبل هالكعيب. امي عايشة. على خاطر منين؟ كعيبه برك يزي، نجيش نغص زاده. هي كعيبه عظام مش فيها. باهي ها. اش قلت لي؟ ابلع ابلع، نعرفك ما تحبش تبلع. هاي تاخذ بغير فعسل تعدي بها العظمة. سليمان بسم الله بسم الله بسم الله، شبيك؟ بسم الله بسم الله، اشرب اشرب اشرب. بسم الله على ولدي، اش عملت له؟ بسم الله عليه، بسم الله. علاه يا امي هكا، علاه علاه تغصب عليا هكا في العظم؟ حتى انت زاده يا اخي، شبيك مازلت صغيرة ما تنجمش تشد صحيح وتقول لها ليه؟ هيا هاو لسانها يتسرح كي تقوم الصباح بكري. ça va mieux سلومه، والله تفجعت عليك والله. والله يا ميمتي بالحيح شوية نطلع ترسليش زاده كيما وديع. شكون وديع؟ الصافية؟ لا لا ما نجمش نقول لك، سر المهنة. صباح الخير عليكم. وصلت الخطيب للمكتب وجيت. مني قلت لك لا فضيلة كمل قرايته. قل لي يا سيبتي العزيزة، وانا شو ناديله، نسيبي والا ولدي؟ شفت ما عمايلك يا اخي، شبيكم ما تقولوليش؟ والله سلام لا وش عليك ما قريتش psychologie لا؟ لا تهنى هكاكا، الحالة هذه يا قريت عليها من كتب ومجلات وعالجتها زادة. حطوك في المجلات؟ لا اختي حتى انت بدعت زادة. عندكم الحق، مثلتوا ما تعرفوش فراس. واسمه فراس زادة؟ شوف نسيبتي، حاجتين، يا اما فراس نتاعك هذايا عنده حاجة في مخه، يا انت لازم نعدي عليك في اقرب وقت ممكن. الله يحبس علينا العقل والدين. على كل حال قولوا اللي تحبوا، انا المهم نمشي نحضر قهوة فروستي، عدو جاي باش نقدمه لكم. فروسه هاكا شوف المار وتلقاش biberon قديم نتاع فطومه. وردوا بالك لا تصب الحليب بالشوكولاته سخون. كالعادة راقد، اش باش يفيقوا توا؟ اسبوعي اسبوعي فيق، اسبوعي كي السبة مبيت الباب محلول. هذيك تلقاها خاف لا يجي دروك شطايم تروح في الليل. عزة تفضل، اش تحب عندي؟ تعرفني؟ اش بك تحكي معاك؟ يا بنتي جيت باش انا جيت باش تعدي وقيت في بالي بيك. برا امشي دور بغافله في سراها، اما انا ما عندي شيء كان وجه ربي ندعي له. وتوا تشاو. كيف ما يقولوها في بلادكم. صباعي عزة عزة شبيه محرز فراس fratello يا خوي. Ma cosa fai qua؟ انت ايش تعمل هون؟ شنو هي وقتها جيت؟ ولا قول لي خي روحوا بيك؟ فاش قام؟ خوك توا عندي الاوراق حتى من الطليان عيط لي باولو. خويا بصحتك، قول لي كيفاش عملت؟ كيف الناس الكل، عرس في البيوضي مع عزوزه، من بعد قطعت الرباط وطلقت. حتى انا خوك هذاك شناوي نعمل، غير تجي الفيزا برك تو تشوف شنو نعمل. شنو؟ كالعادة تاع حكومة. ها؟ شنو قاعدين نعملوا توا نحن هنا؟ برا برا نطيروا نعملوا قهوة في ال banlieue. شنو؟ كالعادة عندك rendez-vous مع زوزة. ايش باش نعمل؟ يا ربي ايش باش نعمل؟ تعرفش كيفاش؟ مشيت معاك حتى انا يزيني من العزايز. هاي بير تيك هاو عاد جيب ربي نانا فيقتني ولا راني حصلت كي تقوى. زيد زيد ربي يفضل لنا نانا وحوت عليها، تعرف من اليوم وليت نحبها ونموت عليها هذيك. كب سعدو برولني وسحرني بالطليان متاعو. حتينا زيدة يبوك نسمع واحد يتكلم بالطليان نذوب. يا هيا عاد قوم ما عادش بكري، الصالة مسكرة والكليونات عادك بيهم جاو. tout de suite عزوزتي tout de suite. عجب ما عويدوش يوخر هكا. ان شاء الله المانع خير. انت علاش ما تطلبش امه وتسال عليه؟ Bon انا راح عليها. امي في الامان. في الامان تربي يا بابا. ها لدوش فروسه لتوا ما جاها؟ لا تهنى ما جاش، لا فروسه ولا فلوسه، وين زاد مروحة؟ بربي يقعد يا عمي، فين خارجه توا في الحالة هذه؟ يا لدوشه ما تنرفزش روحك يا بنتي، راهو مش باهي للجلده نتاعك. قل لامك. صباح خير باشي. اهلا بالسبوع. شنو عجبك الفيلم؟ شنو عجبني؟ تعرف شنو صارت لي؟ ليلة كاملة بيت زوجها والباب معلول. عندي ليك فيلم يقتل، عنده جمعه من اللي خرج في فرنسا. زيد سكوني فوق. اسمع اسمع بيجي الفيلم اللي تقتل هذا يزيني، تعرف البارح نحسب فيهم دراكشتاين قتل 10 رجال و7 نساء وكلب وفربط ميرة، يا ودي ما منعت كان مرة عزوزه ويحرز تشبه لامه. تحبش مسرحية تقتل بالضحك؟ لا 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 بيجي نحب فيلم بالطليان. بالطليان؟ وعلاش بالطليان؟ يا خويا تدبر فيا انت توا شنو؟ يا سيدي انا ما عنديش افلام بالطليان، عندي كان الافلام الامريكية. ربي يا بيجي لازمني نتعلم بالطليان. زعما نمشي نعمل بركي بسكول. علاش؟ انت ما عندك الرايون، الواش تعمل في دروس بالطليان؟ ما عندك antenne، حتى ال parabole ما تحتاجلوش. زعما يا بيجي ونتعلم في ساعة. يا ودي ما فماش من اسهل من الطليان، كيما بالسوري، اما في الاخر زيت او ولا ا. شنو صار هذيك هي الحكاية؟ هذيك هي كرواتو ميو اميغو. فهمتك فهمتك. لا فهمتي بلا قولها لي بالطليان. D'accordo. صحيح هكا تعلمت الطليان. باش نقول لك كيفاش يقولوا اللي ماركة عرس بالطليان؟ عرس بالطليان هو كما بالسوري mariage بالطليان mariaja. شنو ما عاودها؟ mariaja mariaja ما Je t'aime, le giorno e la nuit, perché moi et toi, mariaja. وا أنا مراجة؟ شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف لي حل.